Hi guys، هذا أول فيديو إلي وبصوتي. اليوم راح نلعب أنا وبنت عمي ختيلان مع بالبيوت. يلا هسه خلينا نغير سكننا شوي على مود نقدر نختلف بالأماكن. أشيل الأشياء الزايدة، شيل شيل. okay، أحس هيج كافي. يلا خل اشيل الشعر، wait. okay، حغمض اني اول، so يلا روحي. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة. ما أدري ليش دا أكتب بالإنجليزي. okay، 10، المهم 10. Okay، where are you? Where are you? I see you. تعال شوف، خاف يمكن هنا بداخل الشجرة. خايفة تكون فوق. Okay، where are you? يمكن شفت شي حلو، يمكن شفت شي جميل. خايفة اروح شو اسمه تحيي. يلا حبانا، خسرانة خسرانة. ليش ما مفتوح هذا الباب؟ Okay، مكان. Okay، خايفة. ليش حاسة انه هي خاتلة هنا مكان؟ خايفة تجي ركض تحيي. Where are you? I see you. Where are you? خرب لنا، وين خاتلتي؟ ممكن شوية غشيشة. شني هاي؟ ماكو شنو؟ عزة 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 عزة، وين حيتي؟ لا، okay، وينك؟ Where are you? ممكن ده شفت. وين وينك وينك؟ ممنوع تغيير السكون. وينك؟ نام بالخيمة هاي؟ معقولة؟ ماكو حد. هسه تروح تحيي، تروح تحيي. لا، خايفة لا تحيي، هذا الشيء الوحيد اللي مخوفني. Okay. وينك اسمع عاد، وين رحتي؟ شفت شي يتحرك، شفت شي يتحرك والله. Okay، ماكو شجرة. وين رحتي؟ Okay، يلا استسلمت، فزتي، طلعي طلعي، والله استسلمت. يلا، وين كنتي؟ وين كنتي؟ وين؟ يلا. وين ما لقيتني؟ شنو تي؟ بغير قارة خاتلة؟ يا عزة. Okay، so هسه صار دورج. Wait، هشو متي شكو انبطحت.